في تاريخ كل أمة بتظهر لحظات فارقة، لحظة ينهار فيها القديم ويتولد فيها الجديد. سنة 1952 مصر عاشت لحظة زي دي، ووقف في وش المشهد راجل واحد، راجل اسمه اتكتب في أول صفحة من تاريخ الجمهورية، لكنه اتشال من باقي الصفحات كأنه ما كانش موجود. دي قصة محمد نجيب، أول رئيس لمصر، واللي اتظلم أكبر ظلم. محمد نجيب اتولد سنة 1901 في الخرطوم السودان. والده كان ضابط في الجيش المصري هناك. كبر وسط حياة عسكرية واتعلم من بدري معنى الانضباط والمسؤولية. الولد ده اللي جاي من السودان هيبقى بعد سنين أول رئيس جمهورية لمصر. دخل المدرسة الحربية وتفوق لحد ما بقى ضابط. شارك في معارك وحروب وأثبت نفسه. لكن اللحظة اللي خلت اسمه يلمع كانت فلسطين 1948. في الحرب اتصاب إصابات خطيرة جدا. الكل افتكر إن نهايته قربت، لكن محمد نجيب رجع للحياة ورجع أقوى وبقى بطل في نظر زملائه والناس. في الوقت ده مجموعة شباب من الجيش كانوا بيخططوا لتغيير البلد، الضباط الأحرار، لكن كان لازم يكون ليهم قائد معروف ومحترم، فكان اختيارهم الطبيعي محمد نجيب. ليلة 23 يوليو 1952 الدبابات اتحركت، الجنود سيطروا على المقرات، والشعب صحي على خبر مهم: الجيش استلم السلطة. واللي أعلن البيان الأول كان محمد نجيب. 18 يونيو 1953 يوم إعلان الجمهورية. محمد نجيب أصبح أول رئيس في تاريخ مصر الحديث. الناس كانت شايفاه رمز للحرية والكرامة بعد سنين طويلة من حكم الملك. لكن الأمور ما كانتش وردية. محمد نجيب كان عايز يرجع الجيش لثكناته ويسيب الحكم للمدنيين. عبد الناصر والضباط كانوا شايفين غير كده، ومن هنا بدأ الصراع. الخلافات زادت. محمد نجيب كان ليه شعبية ضخمة وسط الناس، وده خلى الضباط يقلقوا لأنهم كانوا عايزين يثبتوا وجودهم كحكام فعليين. سنة 1954 اتشال محمد نجيب من الحكم، وأول رئيس جمهورية في مصر اتفرضت عليه إقامة دبرية. اتشال من المشهد السياسي وكأنه ما كانش موجود. تخيل رئيس جمهورية يعيش 30 سنة محبوس في بيته، ممنوع من الإعلام، ممنوع من السفر، ممنوع حتى من الكلام مع الناس. محمد نجيب عاش السنين دي كلها منسي، بعيد عن بلده اللي حارب علشانها. حتى حياته الشخصية ما خلاهاش من المقاسي. ابنه الكبير مات قدام عينه وهو ما قدرش يعمل أي حاجة، كان مكسور، لكن رغم كده فضل صابر. في الثمانينات بدأ يظهر كلام عن محمد نجيب تاني. الناس افتكرته وبدأت تسأل: فين أول رئيس لمصر وليه اتشال من التاريخ؟ محمد نجيب مات سنة 1984. رحل بعد رحلة طويلة من الصبر والعزلة، لكن اسمه النهاردة بيتقال كرمز للظلم، والحكاية غريبة في تاريخ مصر. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. واكتبوا لنا في التعليقات انتوا شايفين لو محمد نجيب كان كمل في الحكم كان تاريخ مصر هيبقى عامل ازاي؟